بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا في الدرس التاسع من دورة Illustrator. في الدرس إن شاء الله نتعرفوا على l'outil rectangle. هنا في les outils ديالنا ماشي بحال Photoshop ولا ما كنكليكيوش عليها غادي يطلع لنا دوك les outils اللي معاهم. اذا ولا bouton droit، يعني خصك تبقى بارك باش يبانوا لك. في Photoshop CC التالي راهم داروه تكليكي bouton droit طلع لك بحال هكا la fenêtre. OK، اذا غادي نتكلموا. اذا باش يطلعوا هادو غادي نبقى بارك ب la souris. OK، هادو يبانوا هادو نطلق. غادي نهضروا على l'outil rectangle و l'outil rectangle arrondi، l'outil ellipse و outil polygone و l'outil étoile و halo. OK، اذا نحاولوا نديروا بهم شي حاجه غير باش نتعرفوا عليهم. مثلا غادي ناخذ l'outil rectangle، نرسموا شي حاجه، مثلا نرسموا، ندير واحد الباب هنايا، نديرها مثلا حتى لهنايا. OK، على هذا الشكل هذا، c'est bien. ندير دار، ندير لها هنا le toit. OK، ندير دار هنايا، نجي ايضا برك ندير واحد الباب هنايا هكا، c'est bon. اذا كنلاحظ انا اللي كنرسم دابا به هنا، ولكن مثلا هنا غادي نجي ندير واحد الشي سرجم هنايا الفوق، مثلا ندير هكا. كنلاحظ يعني مستطيل يجي، انا خص بغيتو يجي مربع. باش يجي مربع نبقى بارك على، شوف هكا ما يجينيش، نبقى بارك على من؟ على shift. OK، كنلاحظ ما يمشي مربع. OK، اذا نجي هنايا قلنا نديرو هذا الشكل هذا، c'est bon، هو جا مربع. عندنا ايضا نقد نشوف هنا، نبقى بارك. عندنا l'outil rectangle arrondi. Arrondi مع الجناب، يعني مع الجناب بحال اللي جاي داير. OK، نجي مثلا هنايا ونبرك ونفس الطريقه، درت هكا ماشي يجي نيشان. انا شنو ندير؟ نبرك على shift، اذا هكا ونطلق، mais نخلي، معليش، ندير هكا ونطلق، c'est bon. نشوف هاد القضيه، الا جيت هنايا ودرتو هاد الشكل هكا، اذا كنلاحظ هنا كبير، كنلاحظ انه عنده على الجناب arrondi. غادي نمشي للسهومه اللي في ال clavier. OK، نمشي نتاع الجنب، شوف كي غادي يولي على اليمين. الا درت على اليسار هكا غادي يولي مربع نيشان، او تقريبا راني داير مستطيل دابا. OK، هكا كيولي arrondi بزاف، هكا مربع. الا درت السهومه نتاع الفوق والتحت، OK، السهومه نتاع الفوق نبقى بارك عليه، ما حد انا نبرك هو كيتاروندا، ما حد انا غادي نولي نبرك على التحت، وما حد انا نبرك على التحت وهو يولي مربع على هذا الشكل هذا. اذا انا غنزيد نقد هنا، اذا هادو لعب فيهم كي بغيت انايا. OK، على هذا الشكل هذا مثلا. OK، هذا غير مثال باش نشوفو. ايضا عندنا هنا l'outil ellipse. OK، نشوفو مثلا هنا، غادي نجي هنايا ونبرك، ندير مثلا انا ندير ارضيه هنا على هذا الشكل هذا، voilà، c'est bon هذا الشكل. نستعملها في حاجه اخرى، مثلا نجي هنا ايضا ندير واحد الدويره هنايا، mais bon غادي ندير لها هكا. اول حاجه ما جاتش مزيانه. OK، تاني حاجه الا بغيت نسونطريها خصني نولي حتى l'outil sélection، نجبدها ونديرها هنايا باش تجي مع نسونطريها. OK، كاين عندنا الا بركت على alt، انا غادي نرجع l'outil ونجي هنا مثلا هنا، اذا هذا هو الوسط، نطلع شويه نجيبها هنا ونبقى بارك على alt وندير الدويره. اذا من برك على alt، اول حاجه من برك على alt كيعطيني واحد يتبدل داك ال symbole تاع ال curseur. غادي نعاود، اذا هو الوسط، نهبط شويه هكا ونبرك على alt، voilà، وهنايا ندير الدويره ديالي على هذا الشكل هذا. OK، c'est bon. اذا الضوء alt عنده واحد الدور كبير. مثلا نمشي نجربها في، نشوفها في l'outil rectangle، نجي هنايا. OK، اذا هذا. عادي. اذا كيدير هذا هو ال centre ديالو، ولكن الى جيت sélectionnيت ودرت Alt مثلا، غادي نجي هنا على حساب الوسط، هكا نجي هكا نقول بغيت نجيبو مع نيشان مع هذا. اذا غادي نبرك على Alt، غادي منا يبدي ال centre ديال داك المستطيل المربع اللي غنديرو منا. voilà، اذا ها هو، يعني يبقى ال centre ديالو تما على هذا الشكل هذا مثلا، على هذا الشكل. اذا Alt عندها الدور انها بالنقطة اللي كتكون حاط فيها la souris تما ال centre ديال داك المستطيل او المربع، على حساب شنو راك باغي ترسم. OK، نشوفوا حاجة اخرى، غادي نشوفوا l'outil polygone. OK، cliquer عليه، شنو الدور ديالو؟ نجي هنايا، اذا كنلاحظ انه شحال عندهم راس؟ واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ست رؤوس. OK، انا مثلا باغي ندير le toit هنايا، باغي ندير واحد السقف. اذا ما غاديش يجيني هكا، اذا خصو يكون عنده واحد، زوج، ثلاثة. OK، اذا هادو ما خدامينش، supprimerهم. اذا راني م sélectionner l'outil ديالي. OK، ن cliquer واحد الضغطه فين ما هنا، غير مرة طلع لي هادي هنايا، كيقول لي les côtés. اذا شحال عنده؟ من عنده ستة. اذا هادو هما، شفنا. بغيت نزيد راه نزيد منا، بغيت نقص نقص منا. انا بغيت ندير ثلاثة مثلا. OK، voilà، وعطاني مثلث. وندير هكا، كنلاحظ انه كيدور على حسب، نطلع شوية هكا. voilà، اذا كيف بغيت نلعب به. mais انايا باغي الا بغيتو stabiliser، ما نشوفو، غادي ن cliquer على Shift، voilà، وندير له هكا على هاد الشكل. كنلاحظوا دابا ما كيدورش، واخا نبغي ندور ما يدورش. OK، على هاد الشكل هذا. voilà، نجي l'outil sélection ونجبدو لتحت مثلا هكا. voilà، راه في ال centre دابا، هاد الشكل هذا، c'est bon. نشوف ايضا واحد l'outil اخر، l'outil étoile. étoile يعني نجمة. اذا نقد هنايا نجي ونبقى ندير نجوم هنايا، ندير هنايا نصغر ونكبر. اذا انت هادو نقد نلعب بهم هكا، ندور ونكبر. وتا هما الا cliquيت على Shift راه غادي ما يقدش ندورهم، يبقاو غاديين نيشان. OK، حاجة اخرى ايضا، نقد انني ن cliquer ونزيد هنايا الريوس تاع ديك النجمه. مثلا النجمة غادي تكون نجمه تاع 4 مثلا. voilà، كنلاحظ انها هاي. voilà، كندير نجمه تاع 4. OK، نديرو حاجة اخرى مثلا sélection، وغادي نخليها 5 كما كانت. voilà، نحيد هادي. OK، ونجي ندير هنايا واحد النجمة على هذا الشكل هذا. OK، c'est bon. بلا قبل ما نطلق يدي على souris نمشي لل clavier عندي. OK، غادي نمشيو لل clavier ونشوف دوك الاسهم اللي كنهضر عليهم. ما حد انا كنهبط هما كينقصوا الريوس نتاع داك الحواف ديال نتاع داك المثلث او داك اللي كنرسم. ما حد انا كنكبر، او هي 5، 6، 7، 8، et cetera. ولا نزيد هذا الشكل مثلا، نحاول نرسم بحال الشكل نتاع الشمس هكا. voilà، نمشي l'outil تاع sélection، نجيبو هنا مثلا، c'est bon. voilà، على هذا الشكل هذا. يعني شحال ما cliquيت على الاسهم اما طلعت له، شحال ما كي اما نقص بهم او نزيد. OK، وشنو باقي لي اخر؟ ما شتش. غنرجع هنايا، نتلقى انا عندي l'outil halo. واخا انا عندي هنايا ال couleur بالابيض ما غاديش يبان مزيان، mais bon، تقريبا راه نفس الشكل اللي عاطيني ال symbole ديالو هنايا، راه حتى هو يعطي نفس الشيء. غادي نشوفو من بعد في حوايج اخرين نستعملوه باش يبان مزيان. mais bon، مثلا نجي هنا في القنت، OK، نبرك وندير هكا، نطلق بحال شي rayon تاع الشمس، بحال نزيد ندير واحد اخر. شوف كي كيدير هكا، حتى هو راه تستعمل معاه سميتو. الا استعملت معاهم بالنسبة للاسهم من نكون داير في الاول، غادي نعاود مثلا ندير annuler. OK، نجي هنايا ونبرك عليه هكا ونمشي نزيد في الاخر. شو كنلاحظوا؟ انا محد انا كنكليكي على السهم تاع الفوق في ال clavier هو كيزيد، محد انا كليكي على السهم تحت وهو كينقص. كنلاحظ قد غير هكا نديرهم، voilà، قد ندير واحد اخرى على هذا الشكل هذا. اذا هذا غادي نحاولوا من بعد نشوفوا كيفاش نتعاملوا معاه في شي، ربما نديرو في شي image، في شي dessin. نقد نسيري نجيبو مثلا هنا، نقد نحيد هادي، OK، نجيبو غير هنايا مثلا. OK، نقد على حسب الابداع نتاع كل واحد. طبعا Illustrator ماشي غير ال dessin، فيه بزاف بزاف الحوايج اللي نقدو نخدموهم بال Illustrator. اذا كانت هذه فقط تعريف على، عرفنا شوية l'outil نتاع ال rectangle، l'outil rectangle، arrondi، ellipse و polygone و étoile و halo. نتمنى ان الدرس يكون نال الاعجاب ديالكم. نتلاقاو في الدرس الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.